السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا حبيباتي، هذا الفيديو تاع فنجان قهوة مع سوريا راهو يحكي على واحد الموضوع قاع نحتاجوه، كيفاش تفرحي روحك بروحك بلا ما تستناي حتى واحد. السعادة راهي قرار ماشي زهر، ما كاش سعادة كاملة. سوريا تقولك بلي السعادة ماشي هي الضحك واللعب 24 ساعة. السعادة هي كي تكوني راضية ومهنية في راسك وتعرفي الحياة فيها نهار حلو ونهار مر. ما تربطيش فرحتك بحتى، ما تقوليش نفرح كي نتزوج ولا نفرح كي يكبروا الذراري ولا كي نشري طوموبيل. السعادة راهي اليوم، اللحظة اللي تروح ما راهيش رايحة تولي. قدري عمرك وما تستنايش المزية وما تستنايش الشكر من عند حتى واحد. إذا درتي الخير في راجلك ولا ولادك ديريه لله، ما تبقايش تستناي يقولوا لك يعطيك الصحة، لأنه إذا ما قالوها لكش راح تزحفي وتتغمي. فصلي على المشاكل، معليش تخمي في الهموم شوية، بصح لازم تدي الوقت ولو نص ساعة تكتبي فيها ممنوع التفكير في المشاكل وصنعي فيها جو لروحك. قيمتك في يدك، ما تخليش هضرة الناس ولا نظرتهم ليك هي اللي تطلع لك ال moral ولا تهبطو، انتي اللي تعرفي شكون انتي. خطوات عملية باه تزهي خاطرك بأقل التكاليف. صنعي تاويل روحك، كي تكوني في الكوزينة شعلي الراديو ولا سمعي حاجة تحبيها، المهم خرجي عقلك من المماعن والتعب. قهوتك هي وقتك المقدس، فنجان قهوة ولا كاس اتاي ورا ال ménage يسوى الدنيا وما فيها. هادي روحك شوية، مدي لنفسك cadeau هدية، مشي لازم الذهب بالملايين. اشري لروحك خاتم بسيطة، ريحة تعجبك، ماكياج، اي حاجة بسيطة تفرحك تشوفيها. تهلاي في الزين وفي النفسية، ما تسمحيش في روحك. حتى وإذا راكي في الدار وحدك البسي حاجة نقية، مشطي شعرك، ديري الريحة، كي تشوفي روحك في المراية وتعجبك روحك ال moral يطلع وحده. طبطبي على روحك، إذا ما كانش اللي يسقسي عليك ولا يحس بيك حسي بروحك. انتي قولي الله يعطيني الصحة راني قايمة بواجبي، وما تجلديش ذاتك بزاف. نحيلو من النفس، قاع نغلطو وقاع فاتو علينا صوالح صامتين، اللي فات مات. خمي في درك واش تقدري ديري، سمعي لقلبك واش يحتاج. كي تحسي روحك مخنوقة ولا ضايقة اسألي عمرك واش يسحق قلبي درك. إذا كنتي عيانة روحي ترقدي، إذا كنتي حابة تخرجي تتمشي البسي وخرجي دوري شوية، المهم ما تخليش روحك تتعصب.